واحد السلام عليكم متتبعين ديالي الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في صحة وعافيه يا ربي. كيف كتشوفوا اليوم موديلات ديال الجلالب واعرين البنات، شي حاجة زوينة. لهذا اللي تقدري تصلي بها التراويح في رمضان، تقدري تخرجي بها، شي حاجة اللي زوينة بزاف وانيقه وخياطه خفيفة وعصريه كيف كتشوفوا. والثوب البنات من داك الثوب الكريب النوعية الممتازة، شي حاجة اللي زوينة. وما الفصاله ما نقول لكمش عليها، الفصاله زوينة بزاف. وكيف كتشوفوا هاد الموديلات راه ديال هاد العام ديال 2024. شوفوا هاد الزرق الملكي البنات كيعطي لون واعر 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 top بزاف. غادي نتشارك معكم الفيديوهات ديال الجلالب، نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم والله يجازيكم بخير. نتوما كتفرجوا ما فيها باس، ديروا لي واحد like الله يعطيكم الخير، وفرجه ممتعة. نتمنى ان شاء الله نلقاكم الفيديو في احسن الاحوال. الى اللقاء.